فيسبوك فولو موسخ عاويلنا كمي جرنا بزح فولو كنركب نخيل أبياتنا إنا خنريو كم زوسخة سلامات نائب يوتيوب تخاتلتي سلامكم بزح ترفي بال زي يوتيوب شانل حدش تلفونكم سابسكرايب لايك شير ناقوركم بيتسوكم يهم مش نباركس كمي جرنا إنا بزح فولور كنركب نخيل أبياتنا خينا نريو نزل كريوكم إياه እስካብ መጨረሻ ዛ ቪዲዮ ተኸታተልዋ ኢኹም ሰናይ ጸንሒ ፌስቡክ ናናቲ እሺ ካው አንሳው ዝ ፕሮፋይል ናናቲ ካው ከምዚ ልክፋፍተልና እዩ እሺ ሕጂ ፈሎ ሙሳኻዊና ትብለኹም ክቡራት ኣሕዋተይ ፈሎ ሙሳኽ ያቢ ምኽንያት ስሲ ሰብ ቢያንስ አማዓልቲ ናምነት ናቴ መከሪያኩም ሆዝ ኖቲፊኬሽን አቴ ንመዓልቲ ቢያንስ ማለት እዩ ቲ ክልተይ ፈለው ተባሂለን እዩ ኣብ 24 ሰዓት ካኡ ኣውዚኣቴ ክሪዮየ ኩሎም ፈለው ኢሎም ንነውረይዎ ማለት ኢና ቪዲዮ ኢሉ ላብ ፌስቡክ ኢሉ ወስደና ወኽነኸት ኣለኹ ምክንያቱ ፈለው ዘወልኒ ልሰዓውኒ እዮም ህዝናቴ 22 ሹሕ እንያ ማለት እዩ خزي خمزي لكريت اللخم منم نجري وسخي عسرة كلتي كي ينيو جن أوش تأتي كريت اللخ جن اللو يتوسخ مالتيو أمونتا رأيوه مالتيو خزي رأيوه سوسان سلستن توسخني أوه مالتي رأيوه كورات حواتي سلزي أنحنا بالعالم مش نريو كأو أيوسخ لين بال نعمنت ناي خالي سبده غريوكم نعمنت ناي زحفتنا نيو أكو من داتي ولا ماتي نعمنت ناي حفتنا روتنيو رايوه مالتيو كمزي خطريت اللي قبل علي عسرت حمش تشحب الشاي زلو رايوه مالتيو كذي اندحر دابل على تري اللي خاوين كان منم نجر أيوسخي كسكاب حدا ميت اللي خون مالتيو حدا ميتي عسرت حمش لا بالي غص المخسكا حدا شح زخون أي الرأي عسرت حمش تيزبل حدا شح خوس سخت اللجين 16 كيبل مالتي سلازي بخومي بالعلنا رأنا أيوسخ اللي فلو أين بال مالتي مبر يوسخي نحر سبدا فلو زولك خينو الديتاس يوسخي لا بيد أدا أخديو جن رأيوه مالتي كزني حفتنا روت 6 ميتي راي حدي توسخني هو 3 ميتي 5 شعنتي تعرفي وانيو السخدو مرة الله 16 كيت مل إلا مالتي سلازي بخمزينا خنفلت نخل كورات حواتي مبر يوسخيو نحر وش تأتينا خريت لناسي يوسخيو سبك عفولو نحر دايلونا يوسخيو شنا بروفيشنال داشبورد ناته إذا فلو هاي هم نرخو ويقع أنفلو زولنا ون كريان خلينا ما تسب نحر فلو زي ملس كخينكا أنفلو نالون يلعلو أيو مالتيو فلو أيوسخ اللي تقولوا ولا هم هنياتون بخام أخواني خليو نا بروفيشنال داشبورد ناته كاو بيناتي أوزنا 10 شمنتي مع التريوة نيو فولوور ليفل أوزني أكو إيش لا ونعت تمليسنا كمزي كنعت تلنا ريوة مالتيو لو زولني تخطلني إلى ريان الله مالتيو بزي قطعمي أو سعود عرب زنورو يوم مزحت يومناتي تخطلتي بزحي دق أنستيو كاو دوم التعرف دق توعديو مالتيو أزي يلا مسكناكم كورات حواتي لكلكم الزيفاتكم إياه ولا بيتبقى تنورو خالي قوم قال نيوكم يغني اللي كورات حواتي إنه رأيوه مالتيو كاو أو زيون آتيكم تريوه تخيليكم وانت على روحكم نعيسرا شمنتي مع التندية نايت أغلال الله مالتيو أزي أتأتيو كاو 1 يور لبل النيوزي 1 يور تقورو وانا حد عامت أغلال الله مالتيو رأيوه مالتيو أو زينيكم تغلال الله أحد عامت وشتي أنا 10 شح كي توري تعشم ساعة تخيب لأن اللجن تغلى اللجن 10 شح يوم زلوني 10 كي له الشي أوزي 9 ديك أخاتيه أوزي ريوه وشتي 9 دي 3 ورحقعة ريوه مالتي 3 نتبي
تشعنته شوح فلو يلمنا اللو مالتي أو وش تسلسته ورحي تقلال لا تعيسراي قليش حنيون أي بزح عامتي ماتنا أحد عامت بتشاي عسرت شنبر تزترفه بزح عامت سلا الجرز فيسبوك يخاول خفت ناي كل جزء مالت ناي كل ناي بزح عامتي بقومي تعملي سنانات تلابع رأيو أب عسراي شومنتي أو سادي أو كل تورحي كم زينا نريو مالتيو يهو رأيو أب كل تورح دمو خلطنا تحمشتكي فلو توهايل اللي هو أي حينيو مخنياتو حد سلا للنيو كم زيك أي حاجة لك وكم كلغعة تاعي خوينو توالاشينا فيري لكم صحافلنا قال أي تولو من مسأجم يولي تايو فلو كوحدة كاكلو كم أون لايك كوحدة كاكلو فيو كوحدة كاكلو يدا أي حلو خون نمبر وارنينج هاليكم ويقصعات هاليكم يا خواني مالتي كورات حواتي شجري ولي حق فيسبوك بدم بس اللي نفضينا نفرح قلمبر من مسأجم يولي زلوا علو صبغالو دولاريو أزي رأيو فيو مالتيو 4 مليون اليوم مالتي أب كل تورحي أي حيون اللو حديو كل تورحي أحد واحد تزخن صبغ نيرو مالت بناتي عامكو أخلن نديقن كأقول عليه تسرح نيركي مالتهم يو أي حيو من اللو أو زي كمان بيج أيو من اللو مالتيو 10% بيج أيو فيرال كوين اللو يولا من متجري واللي زيون ندحر دات بوست كوين كأوزي خاطي الاستخاخل نجري أنا أيج إنه قلي زي مالتي تاي كوين تولا شيء قل أيوة حواتي زرا أنت أخلكم دليل زي أبديت زي أول نتمه أبديت لجبر نجرتها لي أبديت نجوره نعم نتزي ستوري إني ناتي أبديت كيروية حجي تو بزح فلو كن ركون دحر دا خوينا كورات حواتي انت أنا خنجبر زلنا فيديو تاتينا خنت لنا مهار فيديو تات إيديت ناجبرنا بدنبي ما كوبرايت كهيليو دمسي بناي وعلونا فيسبوك ناجبرنا إيديت ناجبرنا نحرد أنا بوست كوينا بزح فلو كن ركبنا خلينا خافت الفيديو مع كورات حواتي كوم ناجبر كأيخا فلو تركنا على خط وانت ركبن فلو بودوني دابلنا نحرد أنا صحف كوينا سوسي سؤالي دارجة تجديد اللي جبرنا له كاو لايك تاش من الجبرلنا اللي لايك كومنت ما تغلى على الجبرل كاي اللي بتشافلو تقوم لأن ناتي إسرائيل كل تشرح اللوني جن لايك الجورو تبزحوا 100 سبيوم مالتي مهنياتو فلو بولوني نار كسلا بعلي لهم زوم ماسي بعلتهم حاسوا معي خواني فلو لون اللونا اللي دحار يخطأ منا نحرد خوينو بعلهم تختي لهم فلو تزولنا احنا وين فلو تنبلي يصبوا جن كنا عبس لنا ما نسي جمرت لنا أكاونت نحن عبس لنا تجري ولي مالتيو فولو بولوني تبلنا من مسأجم للو يخني كاو جروبات علو مالتيو كورات حواتي نعمنا توزيني جروب ناتنا توزيني جروب نا أمناتي كاو قالت جروباتهم كليكم خير نعمنا أنا زي لني موزحت التقام الجروب جروب حبير كعبيت هلا مالتيو 15 شح تخاتلتي قالو أوزا جروب زيا ناي فولو زخافت قوة جروبية سلازي زي كله ناي فولوي أو زي آتينا أكاونتنا كنعب نخيلينا كورات حواتي ندحر داب غنعنا خنفالا لو أكاونتنا خنعب ندحر داخوين أوز جروبات فولو نبهال أو كومنت لآتينا فولو لنا لتسب من لسن ولو دحر كلاتنا لآتنا أو كومنت فولو مين بالكوينا اللي بعثت ناسي كله فولو مي اللي بالنبر فولو اللي ملس اللي باليلي كأخت عبيت خلي كلها بقى كفت بالمالتي أخت عبيت خلينا كنعبت خوينا هذا وزي بزح سامني ريوه فولو إلى ملس تيليو أنا لي ربح له خد حاوي كعي ربح له مالتي بخمزي له أكاونت ناخنا عبي بزح فولور كنركب خلينا كورات حواتي الناس أول تتقوم اللازم جروب مالتي أنا عالتنا بيج وين أنا عالتنا فيسبوك بروفايلنا أوزو سمناو تشالنج لهابنا نفس داشبورد منتا لاوزي ما تسمناو تشالنج ني لهابنا نزحت يخون كتفولد وندهم أوزي كا إززنا ندي سمناو تشالنج لمثالي ناتي أوزي ني ريوة أوزي أني أخلتين ما تتحنت بصحفتية سالاسا جزء بوستي لنني بصحفنا بفوتو إذا تحتويت كمان 15 مشتري الفيديو أتي لنلو خذوا زي مهاري فيديوهات نأدخل بزح كاير ريزرات فيديوهات نفايرة لا يوصيجن
ዝተወሰነ ፎሎው ግን ክረክብ ይኽእል እየ እንድሕር ዳ ፅቡቕ ቪድዮ እተይ ኮይነ እዚ ኤዲት ገይረ ሰብ ባዕሉ ፎሎው ክብለኒ ይኽእል እዩ ኣብዚ ፅሑፍ ከዓ ፎሎው ቦለና ድዩ በቃ ዝኾነ ነገር ዲና በልና ንፖስት ቪው ለንረክብ ላይክ ለንረክብ ዝተወሰነ ፎሎው ከዓ ንረክብ ማለት ብኸምዚ ኢለ ፎሎው ንረክብ ንኽእል ኢና ክቡራት ኣሕዋተይና ኣብ ናብዓልትና እውን ንንቀሳቕሶ ቪው ክንረክብ ኮሜንት ክንረክብ ላይክ ክንረክብ እንድሕር ዳ ኮይና ኣብ ናብዓልትና ለ መዓልታዊ ቢያንስ 5 ግዜ 10 ግዜ 6 ግዜ ክንዲ ዝኸኣልናዮ ግዜ ኣብ ልረኸብናዮ ንፖስት ላፀናሕና ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ እና ከምዚኣ እንድሕር ዳ ጌርና ርግፀኛ እየ ፎሎውኩም ከም ትዕብዩ ብዙሕ ፎሎው እውን ከም ትረኽቡ ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይና እዛ ቪድዮ ተመችያትኩም ትኸውን ተስፋ ይገብር እስካብ ብኻሊእ ቪድዮ ዝመፀኩም ደሕና ቐንዩ ሳብስክራይብ ላይክ ሸር ምግባር ኣይትረስዑ